دم في عروقي لن أنساها ولو أعدموني. والحقوق ضيعتها، المهام كتبتها، والحقوق ضيعتها، المهام كتبتها. نائمة المشاكل قائمة، الوزارة نائمة المشاكل نائمة المشاكل قائمة، الوزارة. تحية صوت العدالة اللي كتحضر معنا اليوم في نقل مباشر لأجواء هذا الاعتصام الثاني الذي يدخل ضمن البرنامج الذي سطرته الجمعيات الثلاث: الجمعية الوطنية للحراس العامين ونظار ورثة الأشغال ومدير الدراسة، والجمعية الوطنية للمديرات ومديري الثانويات العمومية والمغرب، وكذلك الجمعية الوطنية لمديرات ومديري التعليم الابتدائي. برنامجنا هذا كانت بدايته بالأمس، يعني يوم 2 مارس، ولن يتوقف إلا إلى حدود 25 مارس من هذا الشهر. وبالتالي فقد اتخذ هذا البرنامج شعارا هو العودة إلى غاية تحقيق المطالب. بطبيعة الحال نحن لدينا في أكثر من مناسبة وأكثر من محطة بعودة الروح لجسم الإدارة التربوية من خلال حقوقها وواجباتها، وقمنا بالعديد من المحطات النضالية من قبيل الاحتجاجات والمسيرات وشل المرفق الإداري. لكن الوزارة نهجت سياسة صم الأذان دون أن تكترث بهذا الوضع الكارثي الذي تعيشه الإدارة التربوية. بطبيعة الحال في اعتصامنا هذا حاولنا أن نترجم الأحاسيس واليأس الذي دب إلى نفوس الأطر الإدارية في محاولة لإيقاظ الضمير الوزاري للالتفات إلى هذه الفئة التي تعتبر عصب الإدارة المنظومة التعليمية والمؤسسات التعليمية. نحن لا نطالب بشيء إلا بشقين أساسيين: الشق الأول يتمثل في الكرامة، والشق الثاني يتمثل في الإطار الذي نحن ناضلنا من أجله وكنا بصدد صياغة هذه اللجان الموضوعاتية التي سارت على إخراج هذا المولود الجديد. لكن الوزارة نهجت سياسة أخرى: فرق تسد بين جميع مكونات الإدارة التربوية. فعار على الوزارة أن تجعل من المكون مستفيدا ومن المكون غير مستفيد. فما على الوزارة إلا أن تراجع أوراقها وتحاول أن تصلح ذات البين بينها وبين هذه الأطر المناضلة والمكافحة، وذلك كله له أثر على المنظومة التعليمية وعلى المدرسة العمومية التي نحن متواجدون من أجلها. الدين عضو المكتب الوطني للجمعية الوطنية لمديرة ومديري الثانويات العمومية في المغرب، ورئيس الفرع المحلي لنفس الجمعية بالقنيطرة. احتجاج اليوم أو اعتصام اليوم هو تتويج لاعتصام الأمس الذي سطرته التنسيقية أو التنسيق الثلاثي للجمعيات الإدارية إدارة التربوية عبر ربوع الوطن، وهو تتويج لنضالات هذه الإطارات الثلاث من أجل استصدار مرسوم عادل ومنصف لهذه الإدارة التربوية. كيف كنعرفوا أن هذا المرسومين الذين طال انتظارهما من طرف الوزارة الوصية التي صرحت أكثر من مرة عبر وزير المكلف أو الوزير الوصي على القطاع أن المرسومين هما في طور الإنجاز بل في أطوارهم النهائية، هذه النهائية التي لا زلنا ننتظرها إلى يوم، مما فجر غضبا كبيرا عبر ربوع الوطن من طرف النساء ورجال الإدارة التربوية مطالبين بإنصافهم وإخراج هذه المرسومين حتى نتمكن من الاشتغال في ظروف مهنية جيدة، وبالتالي الانخراط الجدي والمسؤول والمحفز لإنجاح كل مشاريع الإصلاح التي تنوي الوزارة تنفيذها. نتمنى أن يصل صوتنا للجهات المسؤولة من أجل التسريع بإصدار المرسومين في أسرع الأوقات أو في أسرع وقت حتى نتمكن من ممارسة مهامنا داخل المدرسة العمومية التي نحن ننخرط فيها بكل إيجابية. مصطفى رئيس جمعية مديرة ومديري التعليم الابتدائي بالمغرب فرع القنيطرة. احنا اليوم في اليوم الثاني من محطة النضالية المبرمجة طيلة شهر مارس الحالي ديال 2020-2021. هذه المحطات النضالية اللي تناخذوها من أجل كرامة أطر الإدارة التربوية، الكرامة اللي كتحقق من توفير شروط العمل وتوفير ظروف العمل وتوفير مستلزمات العمل، بالإضافة لتحسين الظروف الإدارية والمادية لأطر الإدارة التربوية. هذه المحطة هذه كتجي من بعد تسويفات ومن بعد تماطل ديال وزارة التربية الوطنية اللي وعدتنا باش تصدر مرسومين
اللي كي ينظموا مسلك الاداره التربويه، سواء خريجي المسلك او المديرين ديال الاسناد. كانت وعود بان هاد المرسومين غيخرجوا قبل من نهايه السنه الماضيه، ولحد الساعه ما شفنا حتى شي حاجه من ذاك المسائل هذيك. حنا دائما كندافعوا على الاداره المؤسسات العموميه والمدرسه العموميه بصفه عامه، وكندافعوا على التلميذ المغربي بصفه عامه دائما. وحنا دائما رهن اشاره المدرسه العموميه بتحقيق المرسومين وبتحقيق الاستقرار المعنوي لاطر الاداره التربويه. ممكن غادي مثلا الاطار التربوي غادي ينخرطوا بفعاليه اللي كما دائما كينخرطوا بفعاليه في اطار تنزيل برامج ديال او مشاريع ديال وزاره التربيه الوطنيه، سواء تعلق الامر بما جاء به الاطار هذا الاطار ديال وزاره التربيه الوطنيه، او ما جاء في الرؤيه الاستراتيجيه ديال 2015 2020. في انتظار، وكنتمنوا باش هذه المسائل هذه تاخذ بعين الاعتبار في انتظار صدور هذا المرسومين. فنحن نناضل وسنناضل وسنظل نناضل الى تحقيق مطالبنا ان شاء الله.